صباح الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جو فيان فو بريزونتي خبز الدار دو بان في ميزون. دونك نقولوا بسم الله بالمقادير. انا عندي لهنايا كاس ماء دافي، عندي لهنايا كاس حليب دافي، عندي لهنايا ربع تاع الكاس تاع الزيت، ان كار دو فير دويل، عندي لهنايا اون بون كويير سوب تاع لا ليفور بولونجير خميره الخبز، وعندي اون بون كويير سوب تاع لو سكر، عندي لهنايا اون بون كويير كافي تاع لو سيل، وعندي لهنايا اوسي عندي دو زو، عندي ان فير تاع سميد، كاس تاع سميد، وعندي لهنايا الخبز البودور كيما نقولوا تاع لو بان. فوالا بهذا الشكل. الوغ نقولوا بسم الله المقادير، نقولوا بسم الله. الوغ نبداو هنايا بالكاس تاع الماء، نحطوه في لاتيرين تاعنا. هذا الخبز يعني بدون مجهود تاع الصح. عندي لهنايا كاس تاع الحليب دافي يكون تياد، عندي لهنايا اوسي 4 كاس تاع الزيت، عندي خميره الخبز والسكر نحطوهم اوسي، نبداو نخلطو. هذا الوغ لهنايا نصبرو شويه ونبداو نحطو قسمه التفاعل الحبه تاع البيض الاولى ونزيد نخلط. نحط الحبه الثانيه. يعني فرانشمون هذا الخبز فريمون سهل وخفيف يجي. فوالا ونبداو لهنايا نحطو الكاس تاع السميد تاعي. انا درتو رقيق، نتوما تقدروا ديروه متوسط. فوالا دو سيت فاصون. لهنايا واش ندير، نحط لا فارين تاعي، نبدا بالكاس. الوغ لهنايا نبدا بالكاس هذا الاولاني. انا ما فندير يعني هي ميزاني، مي باغ كونطخ نتوما جو بريفير كي تكون بالكاس خير حتى كي تبدا تثقل. هكذا بدو سيت فاصون. ما تنساوش باللي السميد يشرب، الوغ ما نسحقوش بزاف لا فارين. نزيد الثاني، ندير الملح. لهنايا نبدا نعس العجينه تاعي باش ما تكونش ثقيله وما تكونش خفيفه. الوغ نبدا ندير غير نبدا لهنا نخدمو بالفوي. يجي مي فريمون بنين. لهنايا واش ندير، نحي الفوي تاعي، ندير الحبوب اللي نديرهم في الخبز. كاين زريعه البسباس، حبه الحلاوه، سانوج وزريعه الكتان، سي لي غاندالا. فوالا نحط شويه اي سا دون ان بون غو تانيك. انا جيم بيان. ونبدا بالكاس. هنا نبدا نستعمل يدي. جينا لاباط فريمون خفيفه.
يجي خفيف يعني وسهل، ما فيهش مقادير بزاف. راني كملت الكاس فينالمون، نجي نقيس كاس كومبلي 3 كيسان. الوغ ان فيغ دو سمول، هنايا نزيدلو شويه لا فارين اوسي مازالو خفيف، نديرلو une cuillère de cuivre pardon. alors 3 كيسان تاع فرينه وزوج مغارف جاني سوا فوالا. لازم يكون عندنا هذا القوام، تحبط العجينه من يدينا يجي هاي. لهنايا نغسل يدي وهكذا نوجد لو بلاطو تاعي ونعاود نولي لكم. الوغ لهنايا البنات بعد ما وجدت لو بلاطو تاعي واش راح نديرو، ندهنو شويه بالزيت ميم لي بوردور بالزيت اوسي باش ما يستقليش وما نوسخش البلاطو تاعي. درتلو بابي كويسون. الوغ لهنايا نشمخ يديا شويه بالزيت ونحط الخبز تاعي. نزيد نشمخ تاني كيديا فوالا. لهنايا نسي نخدمو فوالا دو سيت فاصون. لازم نديرلو الزيت باش ما يستقليش في يدي باسكو العجينه تكون طريه. نخدمو غير بيدي، نساويه غير بيدي. فوالا دو سيت فاصون. ونخليه يخمر باردون جي بلو دو فوالا غالب. الوغ هكذا ودوكا كاسكو جو في دوكا نستناه pendant 20 minutes à 30 minutes parce qu'il fait chaud. دونك نخليه يخمر ونعاود نولي لكم باش نديرو لا دوريغ من الفوق وندخلوه داخل الفوق. البنات لهنايا بعد ما خمر الخبز تاعي دوكا نجي نديرلو لا دوريغ تاعو. الوغ لهنايا حكمت حبه بيض خلطتها بشويه تاع خل بيض باش ما تنحي لي لودور تاع البيض، ونبدا ندير دوسمون. انا استعملت حبه بيض كومبليطه نمسحها به. يعني هذا الخبز راكم تشوفوه ساهل درتو وراني طيب دوكا في فطوري. فوالا هكذا دو سيت فاصون. هاوليك البنات
الوغ ندير شويه الحبوب تاع الخبز من الفوق هكذا. هكذا دوكا ندخلو داخل الفوغ يكون مسخن على 180 درجه وندخلو داخل الفوغ ونوريكم النتيجه كيفاش رايح يخرج. البنات لهنايا هاوليك الخبز تاعنا اللي درناه تاع خبز الدار. راني نحيته من الفوغ خرجته من الفوغ ونحيته من بلاطو. شوفوا هاوليك كيفاش يجي. دقيقه نحي الكاميرا بليتو. هاوليك كيفاش يجي. شوفوا القوام تاعو. فوالا دوك نفتحوا لكم من الداخل. يجي طري وهاكو تشوفوا كاس تاع الماء وكاس تاع الحليب، زوج حبات بيض راهو الكميه الله يبارك تجي. هاوليك لهنايا بعد ما قطعته شوفوا كيفاش يجي مهوي من الداخل. هاوليك الخبز ان شاء الله تجربوا هذا الخبز، على بالي بلي رايح يعجبكم. ومرحبا بكم الجدد، مرحبا بكم في القناه كويزين شهرزاد. نتمنى تسيو هاد لاغوسيت. وباش نقول لكم عندي ان جروب دو فيسبوك واسمو لي ديليس دو شهرزاد، مرحبا بكم. ماذا بيا كي تسيو هاد الحاجه هاد لي غوسيت تاوعي كي تسيوهم تحطوا لي التطبيقات تاعكم في الجروب تاعي. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه، والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.